السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم هاد التورته او لا طاغط ديال الحامض. كتجي صراحه زوينه وكتجي منعشه في هذا الصيف، مبرده للعطش، كريميه وهي ما فيهاش الكريمه وبدون نشا. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخير، راها البنات كتجي من ارقى ومن اسهل لي طاغط اللي غادي تقدروا ديروهم. راه حتى المبتدئات ممكن انهم يحضروهم، غير تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخير، لان غادي نقول لكم باش غادي تعوضوا بعض الاشياء. اول حاجه غادي ناخذ هاد البول وغادي ندير فيه بيمو، يعني انا اختاريت هاد البسكوي ماريا، يعني درتها كامله هكا، غير هرمشتها شويه. يمكن لكم تطحنوها. هنا البنات انا خديت دانيت ديال الشوكولا، ولا خذوا الشوكولات ذوبوا الشوكولات. الناس اللي كتاكل الزبده يمكن ليها دير واحد 100 غرام ديال الزبده، ما يعادل واحد 5 المعالق مذوبين، باش غادي نجمعوا هذا البسكوي هذا. انا بغيتش ندير الزبده، درتها غير هكا بياغورت ديال الشوكولات. غادي نحاول نديرها في هذا المول هذا اللي كيتحل من الجناب، وغادي نبرك عليها مزيان بالمعالقه، ولا هكا شي حاجه ثقيله، شي غلاقه هكا بركوا عليها مزيان باش تثبت. غادي ندخلها للثلاجه تشد لي مزيان، وغادي نوجدوا الكريمه. بالنسبه للكريمه غادي نحتاجوا ليها لتر ديال الحليب، وغادي ناخذ قشور ديال حامضه هكا طروفه صينين، وغادي نديروه هذا الحليب غادي نديروه يفيض. بالنسبه للكريمه غادي ناخذوا ليها 6 المعالق ديال كريم باتيسير، ممكن تعوضوها بالنشا. ملعقه الطعام بطبيعه الحال، وعندي ندير 5 المعالق كبار ديال السكر. ممكن الناس اللي عزيزه عليهم الحلاوه بزاف يزيدوا واحد المعلقه. غادي ندير 2 بيضات. الكريم باتيسير احسن من النشا البنات، ولدي الناس اللي عندهم النشا ممكن يعوضوها بالنشا، ما كاينش مشكل، غير النشا يزيدوا معاه واحد الفانيلا. غادي نضرب هادوك 2 بيضات والكريم باتيسير، عندنا 6 ديال المعالق. كل نص اطرو ديال الحليب فيه 3 المعالق عامرين ديال الطعام اللي كناكلو بهم الطعام. غادي نخلط مزيان هذيك الكريمه حتى تذوب لي، نحاول داك السنيده تذوب ليا. وهنا غادي يكون الحليب ديالي فاض وهو باقي سخون. كنحيد له هادوك الطريفات او القشور ديال الحامض، خليوه حتى يغلى البنات. وغادي نبدا نزيد على الخليط ديالي باش هذاك البيض ما يطيبش لينا في خطره واحده. غتزيدوا بشويه بشويه وانتم كتحركوا حتى كتكملوا الخليط ديالكم كامل. هنا غادي نردوا الكاسرونه اللي فيضنا فيها طبيعه الحال الحليب. هنا كما كتشوفوا راه السنيده بقات حاتله ليا لتحت. غادي نحاول نهبطها بهاد السباتيل، وغادي نردو على البوطه حتى يغلى. هنا غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال القشور ديال الحامض المحكوكه في الحكاكه الرقيقه، وغادي ندير الخليط ديالي حتى يعقد. هنا في هذه المرحله البنات ما كنرصوش من التحرك، كنحركو، يعني كنبقاو هكا يدينا ما كتوقفش على الخليط باش ما تحرق ليناش الكاسرونه ويجينا واحد المذاق اللي ما غاديش يكون مستحب. هنا كما كتشوفوا راه بدا كيعقد الخليط. الا مشيتو ما لقيتوش، ولكن لا كريم باتيسير دابا متوفره وكتباع البنات حتى بالعبار، جربتها انا بالعبار كتجي صراحه غزاله. هنا خديت نص كاس بعد ما طاب لي داك الخليط او عقاد، خديت نص كاس ديال عصير ديال الحامض، نص كاس الكاس ديال العنبه. غادي نزيدو، غادي نخلط مزيان. حاولوا باش ينسجم لينا هذاك الحامض مع الكريمه. وغادي نزيد واحد العلبه ديال البيرلي، تكون هكا كريميه باش يجينا داك القوام ديال لاطاغط، يجينا كريمي ويجينا بنين. ولكن البنات راه كيجي واعر، تيجي غزال البنات. غير جربوا هاد الكريمه هذه، راه كتجي ممتازه. هنا مباشره بعد ما نزيدوا هذا نخويو الخليط ديالنا فوق الطبقه ديال البسكوي مباشره، لانه دغيا كيعقد لينا كما كتشوفوا، راه دغيا كتعقد. نحاول نقادها هكا بشويه بالمعلقه، وغادي نغطيها وندخلها للثلاجه تقريبا واحد الساعه، غير لتحت ماشي في الكونجيلاتور،
غير لتحت حتى تقبط لينا مزيان وتبرد. وهنا غادي نديمو ليها باش غادي نزينها، يعني تزيين كل واحد باش بغى يزينها. هنا الصراحه الاضاءه كانت مجهده بزاف، هي لاطاغت راه صفرة وكتبان شويه صفيفره غير شويه. هنا خديت القشره ديال الحامض خضر، حكيت غير الفوقانيه، ولا ما كانش الحامض الخضر ديروا الحامض العادي، الحامض الصفر. وغادي نديرها هكا من الجناب، هذوك التزيين غادي ندير داك الحامض محكوك من الجناب، كيعطي واحد الشكل زوين وكيعطي واحد المذاق وحتى المنظر البنات. هنا خديت طرونش ديال الحامض وغادي نزينها. يمكن لكم تكتفيو غير تزيدوا على غير شي وريقات ديال النعناع ولا الحبق، يمكن لكم تكتفيو بها غير هكا. انا بما ان الفواكه تبارك الله دابا في الصيف موجوده، حاولت ناخذ واحد الحبه وحده ديال الكرموس، واخا هنا راه باقي داك الكرموس نيت ماشي داك الطياب ديالو داك اللون ديالو زوين يعني شويه، ولكن حاولت انني نزين به هكا شويه ديال الكرموس وحبات ديال الحب الملوك. يمكن لكم ديروا غير وريقات ديال النعناع والحامض. وها هي لاطاغ ديالنا واجده، كتجي زوينه بزاف وكتجي منعشه سيرتو في هذا الصيف كتبرد العطش البنات. هذه هي. انا غادي نقرب لكم، غادي نطفي الاضاءه وغادي نقرب لكم، لاطاغت كيفاش كتجي اللون ديالها كيجي راقي وكتجي غزاله البنات. ويمكن لكم تخليوها يعني بعد ما تبرد تخليوها حتى خارج، يعني خارج الثلاجه، كتبقى قابطه في راسها ما كتذوب ما حتى شي حاجه. هانتوما كيفاش كتقطع، راه كتجي البنات بنينه بزاف والله. اللي خدا طريف البنات كيعاود ياخذ الاخر، راه كتجي غزاله، كتجي كريميه، كتستحق الصراحه التجربه. وخا تكوني معمر كيما حضرتي لي طاغت، الا ما كتصدق لكش العجينه ديال لي طاغت، ها هي لا طاغت بدون عجينه بدون كريمه سائله، راه كتجي الصراحه زوينه وكتجي بنينه. مهم البنات انا غادي نحيد الاضاءه وغادي نوريها لكم في شكلها الحقيقي، راه كتجي اكثر. ها هي هذا هو شكلها البنات كيفاش كتجي، شوفوا على لون، شوفوا على الوان، شوفوا على منظر كيفاش فيها، يعني الصراحه البنات راقيه بنينه بمعنى الكلمه. هنا البنات غادي نسالي معكم لا فيديو، غنقول لكم شكرا على المتابعه ديالكم. ما تنساوش اللي مازال مشارك في القناه يشارك، وبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم مع الاحباب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.